السلام عليكم. في البارتي الثالثة من الليسي تاع ام جي اتش اس الأخت الكبرى نتاع الام جي زد اس. دونك المعوضة للجي اس. والمعوضة للجي اس. فوالا احنا عملنا ليسي نحطوا لي ليان باش تشوفوهم لي فيديو سون 3 بارتي اكستيريور انتيريور وتوا ليسي سور روت باش نشوفوا شنو احوالها في الكياس. هنا نحكيو على كما قلت الاخت الكبيرة. دونك هنا احسن ما عند ام جي en termes des SUV. فوالا. واللي برشا عباد نتصورهم راهم شافوها كيفاش انطلاقتها في الخليج وفي برشا بلدان في مصر وكل. دونك توا مزيد كي جاتنا لتونس وهنا جربناها. دونك لامبيونس ابور très ergonomique. نحسوا روحنا بالحق معناها la disposition تاع التابلو دو بورد سي بلوس اون اوروبيان كون شينواز. ننساو زاد اللي الكرهبه راهي الديزاين تاعها معمول في لانجلتير يعني. خاطر البيرو ديتود موجود في ام جي في لانجلتير. دونك نحسوها حتى الديستيناسيون تاعها اكثر للكليونتيل الاوروبيين استراليين اللي هما قراب نوعا ما في الفيزيون تاعهم للكرهب. بون في تونس عندها جات سور ان مارشي في بوكو دو كونكورونت. حكينا عليه وقت اللي حكينا على الكوفر، لكن نعاودوا نقولوا لهنا عندك شيري تيغو 7، عندك الهافالاج 6 اللي هما تقريبا قراب لها الكل في الكبر. ثم دوتر كونكورونت كيما الكاشكاي. زاد عندك سي اكس 5 مازدا اللي هي قريبه لهم في الديمونسيون، لكن في الاسواق حتى في الاسواق مش كيف في الديزاين زاد قريبه. في الديزاين قريبه بس اللي يسانسبير من حاجات رغم اللي يحبوا يبنيوا اون ايدونتيتي. ويظل يلزم معناها هما الانجليزي يرجلوا امورهم في حكايه انهم ما ينقلوش على الجابوني بيسكو بيرو ديتود في الانجلتير. فهمت. لكن بالحق ارغونوميكمون كما قلت انت شمس بالحق باهي على الاخر. ثماش بوكو دو بوتون حسوا لي تري مودرن. هنا عندنا دي سور بيكور امبيونس في الفيرسيون تروفي. راكم شفتوا الانتيريور كيفاش مختلف. معناها ثم حاجات اللي لوميير دامبيونس. معناها ثم الميكساج نتاع لي ماتيريو باهي. ما عندناش الميكساج المشكشك الوان تكستور بعيده ياسر على بعضها. معناها في السوبريتي كل شيء سامبل ايبوري. هنا باش نحكيو توا على الموتوريزاسيون على البارتي تكنيك باسكو غينا على الداخلاني واسعه بالحق. كل شيء قريب. في الفيرسيون 2 لتر فيها فوالا فيها السيستم اول درايف دونك افيك ديفيرونسيال اوتو بلوكون في الوسط. دونك معناها لي تكنولوجي موجودين في الاول درايف اللي معناها نجمو نخرجوا به شويه بالطبيعه بمونت بنماتيك معينه. هذيك الفيرسيون اللي ام جي تحب توري بها هي معناها وين وصلت بارابور معناها لي كونكورون تاعها حتى لي اوروبيان معناها. بالحق بالفيرسيون تروفي تو كنا فيها معناها لي بيان ايكيبي معناها فيها كل شيء حتى كالاسبي معناها كاليتاتيف موجود. صحيح. الكراسي سورتو لي سياج افون حتى لي سياج اريير. ثم الكونتارا ثم الكوير معناها ماخذينهم سيرتيفيي. معناها هذوما حاجات اللي هما مهمين برشا بالنسبه لانك توري فين وصلت في النيفو تكنولوجيك وزاد فيه حفاظك على العباد. معناها بالحق معناها كي نرى 6 ايرباغ في التروفي وعندك هنا 4 ايرباغ في الفيرسيون اكسايت. معناها نلقاو هنا ثم الابي اس ثم اليو اس بي ثم الديسونتيل كنترول ثم معناها بوكو دو حاجات اللي هما يخليوك ما تخافش بالحق. بون هنا في الفيرسيون 1.5 تراكسيون فيها تقريبا 150 متر كوب في الاكستيريور على 30 هذيك 20 كاش صحيح انا عندي ام جي. سينون الحقيقه لا ديريكسيون باهيه خفيفه dans la bonne moyenne في البريسيزيون. سي با لا بلو بريسيز معناها لي سيفي اللي جربناهم الكل مي في الفورشيت الباهيه معناها كيما لي كونكورونت نتاعها ابوبري قريبه برشا من لي كونكورونت تاعها. خلينا نشوفوا الموتور باش نرجعوا نحكيو على السسبونسيون افون اغيير. ا تو سويت.
دونك باش شافوا الموتور بالطبيعه سي توربو كومبريسي هو هذا 1.5 نعرفوا احنا شراكه بينات جينيرال موتورز وسايك بالطبيعه عندهم شريك اخر اللي هو فولكسواجن اللي ركبوا له غادي في كراهبو دونك اوتوماتيكمون الموتوريزاسيون سي اون جينيراسيون parmi les générations نتاع لي موتوريزاسيون جينيرال موتورز ديستريبيوي في العالم الكل خذتها 2 لتر بار كونتر هو تابع ام جي خادمين هما مع روي بالنسبه للسسبونسيون تاعي عندنا دي برا انديبوندون اللي هما يوفروا لنا que ce soit في 1 litre 5 ولا في الفيرسيون 2 litre wheel drive. Voilà. Donc le confort انا نشوفوا فيه بالضبط معناها حق دخلنا فيه يعني الشوم معناها الكونفور il est très optimisé بالسسبونسيون انديبوندون خاصة من ديل يخلي اللي راكبين تالي معناها واحد سامبل كيما هكا يخلي بالحق اللي راكبين من تالي يكونوا مرتاحين. دايوغ هي الديستيناسيون تاعها كونفور اكثر برشا معناها من كوندويت ديناميك. دونك هذاك هو الجلوبال سي ان بون كومبرومي معناها اللي اختارته ام جي. بالحق ماشيين سور لا بون فوا للتوجيه نتاع الكهرباء خاطر الكهرباء تتباع في لانجلتير هو تو بالام جي زد اس اون فيرسيون الكتريك كيما اللي شفناها في تونس معناها لقينا اللي هما الكهرباء ذوم بداو ولاو يتباعوا في اللوروب معناها قاعدين يمشيوا واحده فيغ انهم يوليو في لي نورم انترناسيونال اورو ان كاب ومثلا ام جي زد اس الكتريك ماخذه 5 étoiles على كيف لي ريفيرونس اوروبيين الكل surtout en matière de sécurité كما لي ايرباك كيما قلنا كما الفرونتو لاتيرو ريدو لاني كيف عندنا الفرونتو لاتيرو كاو 4 يا بركه وخاصة ام جي معناها على عكس الشينوا الاخرين كيما تقول العبد عنده اون دوبل ناسيوناليتي معناها خذات حتى من لا معناها انجليز مثل ديزاين هكا بلوز اوروبيان هكا معناش معناتها الالوان برشا كروم وكل نحسوها اكثر تقرب اوروبيان من الازياتيك. فوالا كاو دونك جلوبالمون باهي تنشوفوا في الاخر توا باش نوريكم اون نوت ونوريكم زاد لا كونسوماسيون تاع الكهرباء وهكاك نبداو كملنا ليسي توا نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في دوتر ايسي ان شاء الله. باي باي.